يا صباح الفلافل والحمص والبابا غنوج. Remember me? Ramses. Thank me, my friend. Right. Thanks. No, really. The English lady paid me to get rid of you. But me, I'm a nice guy. I saved your life. Right now, I am the only friend you got. Uh-huh. And now you figure I owe you something. Is that it? Smart guy. I like that. You are way ahead of me. It is really a simple question. Alarm of the Pillars. Of course. Where is it? I don't know, buddy. Bullshit. Look, even if I did know, my life wouldn't be worth very much once I told you, now would it? You insult me. You're a pirate. And a good businessman. Give me some respect. Let's try this again. Where is Aram, Nathan? Look, you can torture me all you want. Okay. But I can't tell you what I don't know. Maybe so. We'll see if your friend is more cooperative. What? Who? Your friend, Victor Sullivan. I don't want to do this. At his age, it may be too much for him. Wait. No, no, no. You have given me no choice. Perhaps your friend will be more grateful for his life. Wait. You leave Sully alone. Bye, Nathan. You don't touch him! This is going to be fun. Don't want to tell us what we want to know, huh? أما المصري مش ممكن صراحة. اللي يعرف مين الممثل المصري اللي ممثل الدور يا ريت يعلمنا في الكومنتس. I'm talking to you. خير. دائرة دائرة دائرة. دائرة دائرة دائرة. والله نفس باتمان بالضبط، مع المثلث ذا بالضبط. أكثر شيء الدائرة. يا شيخ قهر والله، فقع مني بالضبط. إنا لله. بس والله المصري صراحة الحمص والمدري وش ذا مش ممكن. يا زكي. يا ساتر. اوه هذا شكل المصارع حقهم. Shit, where did you come from? نفس الحالة. بعد. خذ لك واحدة ثالثة. يا عيني. And stay down. Yes. Please. And stay down. أوه الفار. Rum. How cliché. والله مش ممكن. طيب. في شيء هنا؟ وش هذا الشيء؟ إيه، لقى أكيد إنه في شيء، لازم تلقى شيء في الزوايا. طيب، نطلع فوق مثلا؟ لا، ما اعتقد. تحت ممكن. لا، ما هو تحت. وين نروح له يا مستر دريك؟ نمشي وين؟ ونروح لفين؟ اخ، دقيقة، خلوني اعدل على صوت البتاعة. من هنا ممكن، من هنا صح؟ في سلم هناك، في سلم هناك. ايش دعوة يا ابو دريك؟ يلا عاد، جدك يعني اخلص علينا. من هناك اطلع امشي. دائما هذا اللي يكرهني في الالعاب زي كذا، انه ما في، مو بيكرهني، بس انه في العاب كثير احس اني اتعب الين اوصل للشيء اللي ابغاه، وما ادري شلون ابي اخلص اللعبه يلا. عشان كذا احيانا تزهق، تطفش من اللعبه عشان الاسباب اللي زي كذا. لكن في ناس تستمتع يعني ان تحل الالغاز ومدري كيف. يا ساتر. واو، يا عيني. ايوه، وين في سفينه مكسره ولا وش بالضبط؟ Now we're talking. Okay. Empty. Of course it's empty. اخ، تعدل شوي. Okay. ايش في شيء هنا ناخذ؟ لا، ما في. هنا هذا هو. Okay. يا عيني. طيب هنا وش هذا الشيء؟ باب. يا ساتر. يا الله، وين فيه؟ هو كأنه هذا اللي في Pirates Caribbean. لا يا ابو الشباب، استهبل ذا. العجلة، عجلة زينة، العجلة شينة قصدي. الله عليك. يعني. طيب نروح هنا. وين نروح؟ لتحت. طيب يا ساتر، وش ذا؟ أين نذهب؟ طيب وين نروح الحين؟ I see you, buddy. Just don't turn around. Don't turn around. Don't turn around يقول له. ليش ما اقدر اسوي ال execution؟ غريبة. What was that? غريبة ما اقدر اسوي ال execution، ما عرفتها الحين. الله. طيب. من يهوني؟ كان جالس يطلق علي ذا. يا ساتر يا ساتر، لا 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 لا، امزح امزح امزح، والله امزح، والله امزح، ورب يا ابن الناس انزل تحت المويه. No, no, no. وين لازم نروح؟ لا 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 لا. No, no, no. والله اني ما عرفت وين اروح الحين، لكن بطلع هنا، ربك يحلها. لا وين اروح؟ وشلون تبيني اطلق؟ ما عندي مسدس، قاعد اضغط L1. مو معقول. ما معي مسدس ولا معي. الله على النقزة. Oh shit. انتظر شوي الين ينزل يزيد الدم شوي بس. ليش ما اقدر اخذ؟ ليه ما اقدر استعمل ال AK؟ يا الهي كم واحد قاعد يطلق. يا ساتر. No, no, no. يبيلي اجيبهم واحد واحد، يبيلي اركز شوي. نحاول نطلع السفينة ذي. والله اني ما ادري وين قاعد اروح، بس ترى قاعد امشي وبس. جالس امشي وبس. وش ذا؟ لا يا اخي وخر. No, no, no. يا ساتر. اما عاد لا، ما يصير كذا، والله ما يصير. لا تقولي يخلوني اعيد من اول. يا زقتين، قهر والله قهر. All right, Sully. You're out here somewhere. يلا يا سولي، وينك؟ I heard that. Now, there's something big cooking. Who is that British woman, anyway? If she pays, who cares? Oh, shit! استغرب اني ما اقدر استعمل ولا سلاح، يعني غريب صراحة. ايش لازم اسوي عشان استعمل؟ لازم اطلع فوق عشان اخذ السلاح وبعدين ارجع. No, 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 no. لكن صراحة ولا no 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 ولا هم. هذا عور راسي. ارجع. No, no, no. يلا يلا، مشينا مشينا. خبرنا كان في واحد هنا، وين راح؟ هذا مالي امل تجيب. Oh my God، شلون جت ذي؟ هذه اللي ما عملنا حسابها. أوه. لا يا حبيبي، مو كذا. I heard the story. Who is that British woman, anyway? If she pays, who cares? يلا يلا. كذا وضعنا في السليم الحين، وضعنا في السليم. تراني ساكت شوي لانه متحمس بزياده، فما يخالف، لا تخافوا، ما راح اتكلم. يا الله يا الله يا الله، متعب متعب ال mission هذا. All right, Sully. You're out here somewhere. I heard there's a storm. Yeah. Ramsey says he has something big cooking. Who is that British woman, anyway? If she Oh, pays, shit. who cares? وهذا اللي فوق مشكلة. No, no, no. طيب وضعنا اتوقع كذا حلو. لا والله مو بحلو، لا والله مو بحلو ابد، اصبروا. يلا يلا، ان شاء الله نقدر نسويها الحين. شوف هذا بس لو يفكنا. اوه RPG. يعني لا يا شيخ، لا يا شيخ، لا لا، نفس الشيء كل مرة، نفس الشيء يصير. بس اتوقع طريقنا اللي قبل شوي كان احسن من اللي قبل، يعني اعتقد. بويسي I heard there's a storm coming. Yeah, Ramsey says he has something big cooking. Who is that British woman anyway? If she pays, who cares? Oh shit! حاولت ارميها ولا عرفت. يلا يلا يلا، خليني اركز شوي بس، تركيز جدا شوي. طيب وضعنا كذا كويس، كذا كويس وضعنا 100. Smell of propane in the morning. يلا، كويس كويس كويس. ايش في هنا؟ بس تحت. ما ابي احد يطلق علي. لا لا، خلص سلاحي، والله ما يصير، والله ما يصير، والله ما يصير. بعد كم صار له هنا؟ 10 دقايق يخلص المكان ذا، والله ما يصير كذا. كويس، حطنا هنا. حلو، واحد يعشق المويه. يا ساتر. مو وين يجي هذا يعني؟ مو ما في احد في القارب، فضيت امه قبل شوي. كم سابع مرة الحين نموت. ما يبي ذبح. طيب اعتقد ان راح نطول في المكان هذا، ففي احتمال كبير اني ما اطلعه في المقطع. Smell of propane in the morning. You shit. لا مو معقول، مو معقول ابدا بعد. Smell of propane in the morning. Okay. بجلس هنا. Nice. Oh boy. يا ابن الايه. Just what I need. Okay. Here we go. All right, getting close. Great. Go, go, go. All right. That one's her soul. أخيرا. Just what the doctor ordered. Mind if I borrow this? لا لا لا. All right, getting close. Just what the doctor ordered. Mind if I borrow this? ما افهم صراحة ليش ما يموت. Mind if I borrow this? Might come in handy. This doesn't look too dangerous. اوه هنا. يا ساتر. I've got you now. يا ابن الايه. ابن 66 ايه. اوكي وصلنا اخيرا. معليش طولنا في ذاك المكان، بس والله مرة الاعصاب ما كانت كويسة. No, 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 no. ما يقدر يدخل علي. يا الله يا الله، جاء واحد زي ذول فكك. He's down. والله العظيم مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن. جالس اطلق اي كلام. يلا عشق عشق. مشينا. Yes. لا ما نبي سوداف. نعد رصاص. يلا، نمشي من هنا. Wait, that's an idea. وش الايديا طيب؟ كأننا علقنا. يا عيني على الجلتش. اتوقع علقنا، لازم نموت. علقنا glitch مش ممكن كان. Okay وش ال idea يا باشا؟ Wait, that's an idea. يا ذكي. Nice. That'll do it. يا ذكي. اوكي. يا عيني. وين الحين هناك؟ لا يا شيخ. هو في هناك بس انه ما ادري كيف اوصل، ف ما برايح هناك. اتوقع النقزة هذه تصير ولا لازم نجي من هنا؟ طيب okay never mind، النقزة ذي ما تصير. Never mind، ننقزها شو نسوي؟ لا يا ابن ال طولت وانا العب، ف هذه بتكون اخر حلقة اليوم لابد، لانه لو ما صارت اخر حلقة يمكن اكسر الشريط. Alright, don't look down. Okay. I gotta get one shot at this. One shot في عينك. مجنون انت. One shot، one shot، one kill. معليش كنت احوس في الكمبيوتر. ايش no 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 no؟ ايش no no؟ امسك يا ابن الناس في الدرجة، امسك السلم، امسكوك ان شاء الله ودبجوك دبج. اخيرا ما بغيت يا ابو الشباب. Back on solid ground. Or solid boat. يا الهي. اوكي الحين وين نروح؟ تحت. Gonna need a tetanus shot after this. والله I need some rest اصلا بعد ما اخلص ف. لا بالغلط، بالغلط ضغط دائرة، والله بالغلط كانت. Tetanus shot after this. يلا لا يا أخي. عمود الفقر ينكسر. He's down here. Keep an eye on him. يلا يلا. ليش بطيء نعبي الدم؟ دعوه ذا اللي ما يموت. وش ذا اللي ما يموت؟ كم طلقة جته؟ لا لا مو معقول، مو معقول ابدا، مو معقول. المرحلة هذه جدا تعيسة، أسوأ المراحل. والله يا اخي عبد الدم بسرعة. Watch your step. توقعت اني طحت والله، بس اني بموت اصلا، فما ادري ايش قصة امه بالضبط ذا. يعني للاسف ال map هذا انا اطالب باعادة، ما ادري مو زين ال map، ما ضبطوه. ولا انه انا بزيادة صعب علي، ما ادري يعني. يمكن. Watch your step. وش سوى ذا؟ Here we go. والله AK تصدقون احسن، خلونا على AK. يعني العصبية وما تسوي. لا طاح. يلا وين الحين؟ فوق ممكن؟ اكيد ما في مكان غيره. Now where's that radio tower? Radio tower ممكن هناك. يا الهي تكفى لا تطيح، تكفى تكفى، خلني اكمل الكلام، تكفى. Radio tower مو بهنا. ولا بهنا. ما ادري اكثر من كذا صراحة، ما ادري وش اقدر اسوي صراحة. يعني اني انقز، ابغاه يمسك في بتاع ما يمسك. Nowhere to hide now. حلوة، واحد ميت يصارخ. وين اللي جالس يطلق علي؟ معقولة يعني واحد مختفي جالس يطلق؟ Nowhere to hide now. اعتذر، هذه الحلقة بتكون من أطول الحلقات ممكن تشوفونها في حياتكم، يعني من أطول المقاطع اللي في قناتي بعد. شو أسوي؟ What's your step? يا الله يا الله. Nowhere to hide now. اخيرا، مو اخيرا ان خلصنا، بس اخيرا انه خلاص يعني قربنا. All right, nearly there. Nearly there. يا ابوي تعبت امي قسما بالله. من متى وانا العب ال map؟ Nice. Must be Ramsey's ship. رمزي. All right. Finally, let's. You've gotta be kidding me. This place is a mess. Shit. All right. Plan B. Wait. Where are you headed? That must be where they're holding Sully. I gotta get on that ship. Shit! يا ساتر. شماغلي نص اصفر نص مدري وشو رايق. فجر نفسه غبي. يلا يلا ما بقى شيء ما بقى شيء. ما نبي ذا السلاح. من هنا؟ إيه من هنا ان شاء الله، ان شاء الله من هنا ان شاء الله. تكفى تكفى صير من هنا. خلص سلاحي عليه. ما يخالف. Now we're getting somewhere.